هو هنا عايز يعرض الداتا بتاعة الامبلويز اللي بيقبضوا أعلى من الموظف اللي اسمه أحمد علي. طيب هل أنا عندي السالري بتاع أحمد علي ده موجود؟ السالري بتاع أحمد علي موجود في تيبل الامبلوي، لو دخلت أدور هلاقيه. طيب طالما أنا دخلت تيبل أدور فيه على معلومة، يبقى أنا محتاج أحط statement تعمل لي الكلام ده. عايز أعرض الفول داتا بتاعة الامبلوي، فهقول select all from employee. طب ايه الكونديشن اللي عندي؟ هل انا هعرض الداتا اللي في التيبل كلها؟ لا، انا عايزه اعرض الداتا بتاعه الموظفين اللي بيقبضوا يعني السالري بتاعهم اكبر من السالري بتاع احمد علي. طالما انا مش عندي المعلومه اللي هقارن بيها دايركت، يعني انا بقارن سالري بسالري، سالري برقم، فيبقى انا هنا هروح اجيب السالري بتاع احمد علي. يعني ايه هروح اجيب السالري بتاع احمد علي؟ يعني هكتب ستيتمنت تانية هنا تعرض لي السالري بتاع احمد علي. فهقول select السالري from employee where، وابدأ احط الكونديشن بتاعي ان ال F name equal احمد and the last name equal علي. ايه اللي انا عملته هنا ده؟ اللي انا حطيته ما بين brackets ده اسمه sub query. يعني ايه sub query او nested query؟ يعني ايه sub query او nested query؟ query جوه الكويري الاساسيه. امتى ممكن احتاج للاوبشن ده او امتى ممكن الجا له؟ لو انا بحاول اجيب معلومه مش موجوده عندي دايركتلي ومحتاجه اكسس تيبل معين اطلع منه المعلومه دي. انا كده بقيت عارف اقارن ما بين السالري بتاع الموظفين وما بين السالري بتاع احمد علي. في الحاله دي الداتا اللي هترجع لي. هو كده ما عرضليش كل الموظفين اللي عندي، هو عرض لي بيست على السالري بتاعهم. هنا هو عايز يعرض الداتا بتاعت الامبلويز اللي بيقبضوا اعلى من الموظفين اللي في اداره رقم 10. برضو انا هروح اعمل nested query، فهقول هنا select all from employee where السالري عشان اقول ان الناس دي بتقبض اعلى من الموظفين اللي في اداره رقم 10. هجيبها بنستد query وهحط الشرط بتاعي ان الديبارتمنت نمبر equal 10. بس هنا هيقابلني مشكلة. المشكلة ان الجريتر والسمالر والايكوال احنا اتفقنا ان دول اسمهم single row operator. يعني ايه single row operator؟ يعني بيقارنوا على قيمة واحدة بس. طيب السلكت ستيتمنت اللي هنا دي هترجع لي اكتر من قيمة، وارد ان يكون عندي اكتر من موظف في ادارة رقم 10، فازاي اقول له هيقارن ما بين السالري ده وما بين الداتا اللي راجعة من جوه؟ لو رجعنا هنا للريكويرمنت المطلوب هنلاقي ان هو كاتب لنا than all the employees higher than all the employees in department 10، يعني الناس اللي بتقبض اعلى من كل الموظفين اللي في اداره رقم 10. فاكرين لما اتكلمنا على الان اوبريتور وقلنا انه مالتي رو اوبريتور، يعني بيتعامل مع اكتر من قيمه، ممكن اديله بعديه اكتر من قيمه. عندي زي الان ده في all وفي any، يبقى انا عندي 3 مالتي رو اوبريتورز، الان والall والاني. الall والاني لازم يجي معاهم other comparison operator زي greater smaller greater equal smaller equal. فأنا هنا مثلا أنا عايزة أقول له إن الناس دي بتقبض أعلى من كل الموظفين اللي في إدارة رقم 10، فهاجي هنا أقول له greater than all ساعتها بتسمح لي إن يبقى عندي بعدها أكتر من قيمة، والselect statement دي فعلا هترجع لي أكتر من قيمة. فلو عملت run هلاقي إن هو ده الموظف اللي عندي بيقبض أكتر من كل الموظفين اللي في إدارة رقم 10. طيب لو هو جاء قالك أكتر higher than any employee in department 10، أكتر من أي شخص في إدارة رقم 10، هعملها إزاي؟ هاجي هنا في greater جنب greater بدل ما هقول له all هكتب any، وده آخر multi row operator هنتكلم عليه. فممكن أقول هنا greater than any وselect السالاريز بتاعة الموظفين اللي في إدارة رقم 10. بالشكل ده هلاقي الريزلت سات اللي رجعت عندي أكبر شوية، إن هو رجع لي الموظفين اللي بيقبضوا أعلى من أي حد في إدارة رقم 10.